ترفع والاكل مالتها صدر دجاج. صدر دجاج. خابرني اعطيك فد شغلات لها، انا جبتها لان ما عندي مكانه وربيتها، كانت صغيرة. والله سف ولا لا؟ هسه ايش قد عمرها هسه؟ سنة الا مد ايدك على حلقها على لا. لا تنقطع. لا لا، مبينة. كبير البومات. سيد في الراس 360 درجه. والله العلم عند الله، اذا عقيمة ما تحتاج، بس هي مربيه صغيرة هي. شو بس هاي تتدرب، هاي تتدرب، تدرب على الجريذيه، على هاي كذا، ايه تتدرب. على جوع، لازم على جوع. تذبها بغرفه وتذب لها جريذي. طاجت منك. هاي ايش قد حلوة. شنو مستهتر انت؟ شنو جريدي؟ مال بيت اني.